ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. والله متم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. يا
أنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. وبشر المؤمنين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله ما شاء الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم
أحكم الحاكمين. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين.